دق مسمار على عتبة البيت علشان تحمي البيت من شياطين الجن. ده مش كلامي، ده كلام الكومنت اللي انتوا هتشوفوه ده دلوقتي، اللي هو بيقول أستاذة أمال بتقول: يقال إننا ندق مسمار في عتاب البيت عشان نحمي البيت من كل شيطان أو ما يريد أن يتجسس عليك. هل هذا صحيح؟ أنا علمتكم هحكي لكم حكاية سريعة كده كنت بسمعها وأنا عيلة صغيرة. بيقولوا لو حد مات أو وقع من دور عالي من الأدوار العالية بتاعت العماير، أو مات موتة غير موتة ربنا، المفروض إن احنا بندق مكان الحادثة مسامير كتير كتير، وبنرش بعد المسامير عدس وملح. ودي طبعا أعراف. طبعا القصص اللي انتوا بتسمعوها ديت، المسامير والعدس، قال ايه انت كده بتحبس الشيطان، قال ايه انت كده بتتصالح مع الشيطان او القرين، وقال ايه حط قدام بيتك شيح، رش على عتبة البيت عدس عشان تصالح عمار البيت، علق معرفش عروسة، علق لأ معرفش ماكيت، امسك خرزة وحطها في نص باب البيت، معرفش دق مسامير على العتاب. كل الكلام ده ما هو إلا عبارة عن عكوسات متتالية انت من تصنعها بإيديك، لأن بمنتهى البساطة هي عارية تماما من الصحة، كلها أعراف برضو بتاعت الناس البسيطة بتوع زمان، بتاع ستي وستي وخالتي وخالتك. للأسف الحاجات دي كلها أعراف ملهاش أي أساس من الصحة، بل كانت بتأذي أصحابها. يعني الشيح واللي بني الذكر، ومعرفش بخري بشيح، معرفش بخري بتوم وبصل، معرفش اعملي ايه قدام عتبة البيت. اوعوا تعملوا كل الكلام ده. الحاجة الوحيدة اللي هقولها لكم مرة واتنين وتلاتة لحراسة البيت ومنع دخول أي شياطين من شياطين الجان هي سورة البقرة في البيت. تقرأ كده سورة البقرة في البيت 3 أيام ورا بعض متتالية. القرآن الكريم هو الحامي الوحيد وهو المانع والحارس الوحيد للبيوت، عشان ما يسكنهاش أو يدخلها أي روح ضالة من أرواح شياطين الجن. أما بقى قصة المسمار والعتبة والكلام ده كله، اوعوا تعملوا كده، لأن ده مش صح خالص. واوعوا تبخروا بحاجة من الناس اللي بتقولك بخر، حط، علق، ماكيت، علق، معرفش. كل دي عكوسات وكل دي أفعال شيطانية وشركية وليس لها أي أساس من الصحة. خلي اعتقادك بالله وبالله وفي الله وإلى الله علشان رب العباد يكرمك. انت اقرأ سورة البقرة وسيبها على رب كريم. لكن كل اللي بتسمعوا عنه ده أعرف. ايه تاني حاجة غريبة عجيبة مريبة سمعتوا عنها وعايزيني أقول لكم أصلها كانت حقيقة ولا مجرد كلام في كلام؟